عامل ايه يا معلم؟ في الفيديو دوت انا جايب لك فيديو عن 99 ليلة في الغابة. يعني هتكلم على الحيوان اللهبل اللي جنبي ده. بس ما علينا. عمرك ما سألت نفسك ايه هم احسن 5 بتات في بتات مين ايه احسن 5 كلاسات في اللعبة؟ فلو مش عارف وعايز تعرف كمل الفيديو. بس قبل ما نبدأ، اهم حاجة اللايك والاشتراك وتفعل زر الجرس علشان قربنا نوصل 6000 مشترك، والفيديو دوت لو مسلسل 200 لايك جيبوه على دراجون فلاي. يلا خلينا نبدأ في الفيديو. ماشي، طبعا بعد ما سرقنا حساب النوب صنفور يعني. أه بهزر يعني. حساب معي ما علينا يعني، بس احنا خدنا حسابه عشان في كلاسات قوية يعني وكده. وطبعا تبقى باين يعني من كده، قصدي على العلامة اللي فوقية يعني. ماشي ما علينا. ففي الفيديو دوت هحسب الكلاس على حسب سعره. يعني لو سعره غالي حتى لو هو قوي هيبقى مرتبته اقل. يعني لو ب600 احتمال تلاقيه في المركز الخامس عادي حتى لو اقوى كلاس في اللعبة. فعشان كده في المركز الخامس عندنا كلاسين مش كلاس واحد. واول كلاس هو كلاس السايبورج. كلاس السايبورج يا جدعان من اقوى الكلاسات، ماشي، ولكن سعره غالي جدا. انا بتكلم ان انت تقدر تجيبه وتستفاد منه. فالسايبورج لو انت معاك 600 فهو والكلاس التاني اللي معاه يعتبر من احسن الكلاسات في اللعبة ويستاهلوا. لو عايز تعرف مين المركز الاول كمل الاخر، هتصدقني يعني هتصدق هتسمع اللي انا بقولك عليه. ماشي، شايف انت بيموت الارنب بضربة، دي حاجة عادية يعني، ولكن لسه هوريكم دمج على الدببة. بس اولا نكسر شجرة علشان نكبر المساحة. طبعا هقطع لكم. ماشي، ادينا يعني كبرنا المساحة ونجرب دمج دلوقتي على الولف. ماشي، فهنشوف هيقتله بضربة ولا لا، ولا اعتقد مش هيقتله، ولكن هيبقى ده. ايوه، شايف شافه قدامه عامل ازاي. كلاس دوت يعني هو يقدر يضرب طلقتين ولكن بيعبي. فانت بتضرب طلقة وتخلص عليه بالسلاح اللي معاك ايا كان بقى معاك سلاح ايه تاني. السلاح قوي جدا يا جدعان، ده غير انه معاه درع. ودلوقتي هجرب لكم الهيل بتاع الدرع او يعني ايا كان. ماشي، فهنجوع الغزال ونخليه يجري ورانا، هنشوف يقتلنا من كام ضربة يعني. يلا تعالى يا اهبل. اول ضربة بصوا دمجت، يعني حرفيا ما دمجتش ربع الهيلث حتى. بص التانية يعني حرفيا انا لو بني ادم عادي مش لابس الدرع بتاع السايبورج ده كان زماني مت، حتى بينور حتى شايفينه. فالدرع دوت يا جدعان يعني بص البتاع ده اداني كام ضربة ولسه لحد دلوقتي عايش، فيعتبر من احسن الكلاسات في اللعبة. ودلوقتي هوريكم ميزاته، بس نخلي بس البتاع ده يقتلنا. يلا يا اهبل يلا يا اهبل. ايوه، انا مش عارف هو اللي اخترع الذئب دوت يعني ايه الرعب في كده يا اسطى؟ يعني شكله يضحك اصلا. ما علينا. يلا يلا يا اسطى، انت كده خوفتني يعني. ماشي ما علينا. ندخل نلعب بقى لعبة كده واحنا بنتكلم يعني نشرح الكلاسات. فاول كلاس يا جدعان معانا فككم من المنوبة اللي في الفيديو ما علينا يعني منها. فكلاس السايبورج ميزته هي انه اول في الليفل الاول يا جدعان القدرة بتاعة المسدس هي انه بيدمج دمج عالي واحنا عارفين ده. ولكن لما البتاع بيخلص، الطلق بيخلص بتاع المسدس ويفضل معلق كده، دوت بيخلي ان الدرع بتاعك بيروح والدمج بيبقى اقل، ومع اي حاجة يعني بتعملها وسرعتك بتبطأ وكده. ماشي، ولكن بيديك رؤية في الليل افضل. فبعيدا عن انت يعني في الاغلب ما تخلصش المسدس عشان هتتفشخ يعني. ما علينا. خلينا نكمل في المميزات. والميزة التانية بتاعته يا جدعان هي انه بيخلي لما تضرب طلقة الدمج بعدها بيبدأ يعني بيفضل زي يحرق زي النار كده. ماشي، الميزة الأخيرة هي انك لما تقتل حد السلاح بتاعك بيعبي تاني. يعني تقتل بس الحيوان هتلاقي المسدس عبى تاني وتقدر تضرب بيه تاني. فلو وصلت للليفل التالت هيبقى كويس. عايزين بقى زي فيديو عكس الفيديو دوت يعني اوحش 5 كلاسات، او عايزين نشرح لكم ازاي تطوروا الكلاسات وكده، واكتبوا لي تحت في التعليقات. ماشي، ندخل على الكلاس اللي بعده وهو كلاس النينجا. انا عارف ان دول اقوى كلاسين في اللعبة عامة، او مش اقوى كلاسين، في كلاس اقوى منهم، ولكن عشان ب 600 جوهرة فانا مش حاططهم في مراكز عالية. ولكن لو هم بأرخص من كده كانهم زمانهم من الأوائل يعني. فهندخل على الكلاس بتاع النينجا. وميزة كلاس النينجا ميزة أسطورية جدا وهشرحها لكم دلوقتي حالا.
اول حاجه كلاس النينجا بينزل معاه سكاكين. السكين دي بتترمي. السكينه دمجها عالي جدا، يعني بتقتل الارنب من ضربه واحده، وممكن تقتل الذئب مثلا من ضربتين، وبتترمي بسرعه، يعني مش بتحتاج تعبى، بس بتخلص. ماشي، يعني انت بيبقى معاك 120. ماشي، فهو عدد كويس، ولكن ممكن تجيب منها تاني لو انت معاك الكلاس. والكلاس بيبقى معاك برضه كاتانا. الكاتانا ديت دمجها اعلى من تقريبا من السبير بشويه، فكويسة يعني، ولكن السكاكين هي اللي مفيدة أكتر. ماشي. نسبة الكلاس يعني بيزودك 10% سرعة و15% هيلث في الليفل الأول، وبيخلي فيه 5% لما بتبقى معاك الكلاس، يعني إن السكاكين دي تظهر في الصناديق عادي يعني، ويجيلك سكين تانية فأنت بتجيبها من الصناديق. الليفل التاني اول ضربة بتدمجها للعدو بالسكاكين احتمال يجي حاجة اسمها ضربة حرجة. الضربة الحرجة ديت يعني بتموته من الاخر من ضربة، او يبقى دمه حاجة قليلة اوي. ماشي، فدي حاجة كويسة جدا. وعندنا الليفل التالت بيخليها 15% ظهور من السكاكين بدل 5 او 10، يعني هما كاتبين المفروض بيضيفوهم على بعض فبيبقوا 15. ما علينا، ندخل على الكلاس اللي بعده. الكلاس اللي في المركز التالت هو الكلاس بتاع اللي هو الميديك او الدكتور. ماشي، واحد هيجي يقول لي يا عم ده كلاس ب40 جوهرة ومعفن ومعرفش ايه. هو فعلا كلاس ب40 جوهرة، ولكن مفيد جدا في البدايات في اللعبة، خصوصا للمبتدئين، وسعره 40 جوهرة بس. يعني انت لو لسه بادئ اللعبة ودخلت مثلا وقت التحديث حرفيا هتجمعهم، فسعره رخيص بالنسبة لفايدته. هو فايدته اسطورية جدا، وخليني اشرح لكم ايه هي. كلاس بتاع الميديك دوت بيبدأ معاه 2 باندج، يعني اي 2 من اصحابك يموتوا ولا واحد يموت مرتين تقدر تعيشهم بسهولة، تقدر ان انت تقدر تعيل نفسك يعني. ماشي، وعندك كمان غير ال2 باندج بيبقى عندك ان الباندج الواحدة بالدم يعني بتهيل الواحد في اقل من ثانيتين، يعني يا دوبك اول ما تيجي تهيله تلاقيه تهيل، يعني مش لسه هتقعد تفضل دايس 7 ساعات عشان يهيل. كويسة جدا يعني دي. ماشي، وعندنا تاني واحدة بتخليه لما يعني الليفل التاني لما تهيل صاحبك بيبقى براجع معاه دم اعلى وجوع اكتر، فيعني ما بيبقاش جعان. ماشي، وعندنا تالت حاجة والميزة الأخيرة ديت اللي هي مش حاسسها مفيدة، وهي إنه بيخلي لك عندك واحدة ميدكت بدل الباندج من الباندجين اللي معاك، ملهاش لازمة، ولكن يعني ممكن ناس تستفيد منها. الميدكت دي بتخليك تهيل بسرعة وتهيل أحسن من الباندج، ولكن ليك انت مش للناس تانية، يعني ناس تانية بتهيلهم عادي زي الباندج. فخلينا ندخل على اللي بعده. وعندنا في المركز التالت واللي هو الكلاس دوت بتاع النار. ماشي، كلاس النار دوت يا جدعان حرفيا هو كويس جدا لانه ب200 جوهرة بس. ماشي، هي ممكن تكون كتيرة شوية، ولكن اي حد يقدر يجمعهم من غير ما يدفع روبوكس، انا شايف الفري تو بلاي ده احسن بكتير. ماشي، ميزة البت دوت او بيخرب بيت جرو جاردن يا جدع، يخرب بيت جرو جاردن يا جدع. ماشي، ميزة البت دوت او تاني ما علينا خلاص. ماشي، ميزة الكلاس دوت هو ان بيبدأ معاك كده بتاع نار بترميها يعني، وبيبدأ معاك زي كوس كده بس بيعبي ببطء. ماشي، ويبقى بيخلي الأعداء يتحرقوا يعني. فدي ميزة كويسة، ولكن بيطول في التعمير، يعني انت تعبي الطلق وكده. فهو كويس، ولكن يعني هو لا نهائي، فمعرفش اذا كان بالنسبة لك كويس ولا لا. ولكن البتاع بتاعت النار ديت برضو زي المولوتوف كده بتحرق ناس كتير. ماشي، وعندك بتبدأ اول ليفل معاك ميزته، او اقصد التاني يعني مش الاول، ميزته ان انت لما بتستخدم اي سلاح تاني مثلا سيف او مسدس تاني او اي حاجة تانية، في نسبة كبيرة انه طلقة من الطلقات اللي انت بتضربها ديت تولع نار بدل يعني اللي قدامك يتحرق. ماشي، من طلقة عادية خالص، يعني مش شرط يكون السلاح اللي هما جايبينه لك. ماشي، عندك دي يعني دي من احسن الميزات اللي انا شفتها لحد دلوقتي. وعندك الميزة اللي بعدها بتخلي ان البتاع اللي هو النار المولوتوف ديت تطلع لك من الصناديق عادي بنسبة 10%. فالحاجتين دول كويسين. ندخل على الكلاس اللي في المركز التاني واللي انتوا هتتصدموا منه، ولكن هو فعلا كلاس الاريان. هتقولي ليه كلاس الاريان؟ يعني بص يا اسطى الدمج، بص دمجه حلو ازاي. فبصراحة انا بالنسبة لي هو احسن من السايبورج لسبب واحد بس، او احسن من معظم الكلاسات لسبب واحد بس. ليه؟ ان هو يا جدعان ب100 حرفيا، يعني ب100
توكن مثلا، لو انت ما بتدفعش فيه حاجة، ودمجه عالي جدا على الارانب وعلى الذئاب، وتقدر تقتل بيه دببة عادي على فكرة. فهو قوي جدا، وممكن يعني تستفيد منه لو انت بتعرف تلعب يعني، او بتلعب اللعبة كتير، وشايفه ممكن يبقى المحترفين اكتر من المناوب يعني. فهو يا دوبك سبام، ولكن مش كل الناس بتعرف تستخدمه. هو كلاس من اقوى الكلاسات في اللعبة يا جدعان، ويعتبر يستاهل مركز تاني. ماشي، ليه مش الاول؟ علشان في كلاس اقوى منه بكتير، وهقول لكم دلوقتي ميزة الاليا. ما تخافوش. الميزة الاولى وهي طبعا انه بيبدأ مع السلاح اللي انا قلت لكم عليه، وزي السايبورج بيخليك تشوف بالليل احسن، ولما الطلق بيخلص بتاع المسدس بتبقى ابطأ، بتدمج اكتر وكده يعني، زي السايبورج في اول ميزة. ماشي، الميزة التانية بقى بتخلي التقنية بتاعة الفضائيين لما تخلص بتشحن بشكل اسرع بكتير، او مش عامة لما تخلص يعني، هي بتعبي بسرعة. ماشي، الميزة التالتة بتخليك بتبقى بتجري بسرعة جدا لو الميزة بتاعة الفضائيين مشحونة بالكامل، يعني لو فل فبتجري بسرعة جدا. فدي مميزة أسطورية يا جدعان، وكلهم مميزات أسطورية. فندخل على أقوى كلاس في اللعبة، وهو كلاس الفامباير. تقول لي ايه يا عم كلاس الفامباير دوت؟ هو كلاس لسه جديد على ما اعتقد. ماشي، عشان ما العبش اللعبة كتير، ولكن جربت معظم الكلاسات يعني. ماشي، فالكلاس دوت يا جدعان هو الكلاس الجديد. والكلاس دوت يا جدعان ب600، ولكن هقول لكم ليه ب600 وليه يستاهل سعره دوت. بتبدأ معاك منجل، وبتبقى أسرع بالليل. ماشي، وبتبقى لابس كده عباية. ماشي، لكن في ميزة بقى محدش بياخد باله منها، ان انت لما بتضرب من بعيد ده مش عادي بالمسدس، لكن بيقولك في الأسلحة القريبة بيقتل بضربة واحدة بس الفامباير. انا ده اللي قريته عشان ما جربتش كلاس دوت يعني، جربتهم كلهم اللي فاتوا ما عدا دوت، فمعرفش اذا كان ده حقيقي ولا لأ. ولكن هما كاتبين في الكلاس ان هو بيقتل بضربة واحدة بالأسلحة القريبة مش البعيدة، يعني المسدس لأ، ولكن السيف مثلا او السبير او ايا كان فبيقتل بضربة واحدة، وده حاجة أسطورية جدا يا جدعان. الليفل التاني بيشوف احسن بالليل، والليفل التالت بيخليك تهيل لما تقتل اي شخصية يعني، بس اللي انت تموت واحد بضربة واحدة يهيلك. انت متخيل بتاع ده اوفر باور ازاي؟ هو ب600، ولكن انا شايف لو انت معاك 600 ودي ميزة الكلاس الحقيقية، روح اشتري الكلاس دوت وبس كده. كان معاكم كيو 11 يعني. شكرا سنفور للحساب بتاعك، وشكرا لاي واحد كمل الفيديو لحد هنا. اكتب لي علامة الفامباير او اكتب فامباير في التعليقات وبس كده. كان معاكم كيو 11، سلام.